j'espère que راكم كامل bien, j'espère que راكم كامل en bonne santé وراكم t'avancez في les révisions ديالكم. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo اللي حتشوفوا فيها la suite تاع les acides aminés اللي كامل راكم تسناو فيها. Alors, la dernière fois, حبسنا في les propriétés acido-basiques تاع les acides aminés ou bien c'est ce qu'on appelle l'ionisation. D'accord? Pardon. Alors, l'ionisation هذه كيكون عندنا لي غروبمون لي ديفيرون غروبمون ديالنا بان اسيد اميني يتشارجاو على بها نسموها اون ايونيزاسيون. ليونيزاسيون هذه تكون افيك ان بي اش كرواسون ولا بي اش ديكرواسون. دوك تفهموا واش معناتها. Alors, il faut savoir tout d'abord qu'il y a des acides aminés non ionisables tels que sérotonine, thréonine, glutamine, cystéine, tyrosine. Alors, acides aminés non ionisables, c'est-à-dire qu'ils sont dans un pH neutre, qui est pH 6, la charge dialhom nulle, 0. Mais ils chargés. Le deuxième type, les acides aminés, les acides aminés ionisables, les homa, acide aspartique, acide glutamique, la lysine, l'histidine et l'arginine. C'est-à-dire, les acides aminés qui sont dans un pH 6, ils sont chargés. D'accord? Donc, quand nous نشوفوا مش معناتها هاد les notions كامل. Il faut savoir que les acides aminés عندهم au moins deux groupes. C'est-à-dire COH et NH2 ionisables. يقدروا يتشارجوا، نقدروا نزيدوا لهم électrons ولا نقصوه لهم. D'accord? عندنا هنايا الكربوكسيل والامين qui peut agir comme acide ou base, c'est ce qu'on appelle les amphotères. كيكون عندنا en même temps خاصية acide et base نسموهم amphotères. D'accord? Alors, قال لك le groupement carboxyle COH est déprotoné en milieu basique نسموه anion. C'est-à-dire كي نحطوا هاد l'acide aminé تاعنا dans un pH basique, par exemple pH 12, COH هذا راح يفقد لنا بروتون ويولي CO-. اما الجروبمون امين اللي هو NH2 كي نحطوه dans un milieu acide نزيدوا له ان بروتون ويسموه كاسيون ولينا من NH2 ولينا NH3+. كي تكون لا شارج بوزيتيف ايغال لا شارج نيجاتيف دونك هنا عندنا 1 بلس 1 وهنا عندنا موان 1 دونك 0. هاد لاسيد اميني نسموه زويتيريون باسكو عنده اون شارج نول bien neutre. D'accord? Très bien. نشوفوا les différents exemples ديالنا. عندنا l'exemple تاع l'alanine. L'alanine اللي هو un acide aminé non ionisable في un pH neutre. OK? عنده الجروبمون COH ديالو 2,30 و الPK2 تاع NH2 c'est 9,70. هاد la réaction حنمشيو من pH le plus basique vers un pH le plus acide. Voici l'alanine ديالنا. C'est la structure تاعو. Donc واش يصرالو dans un pH acide. Dans un pH acide يكون عندنا بزاف ال H+. نكونوا dans un milieu وين عندنا بزاف لي H+. في هذه الحاله واش قلت لكم قبل هنا شكون اللي حيتوشلنا حيتوشلنا NH2 يولي لنا NH3+. باسكو في هاد البي اش تري اسيد الان اش 2 يولي لنا ان اش 3 بلس هذا ما نتوشيوش هذا نسموه كاسيون باسكو لا شارج ديالو راهي زد ايغال بلس 1. اوكي دوكا نروحو نشوفو دون ان بي اش تري بازيك باغ اكزومبل 9.70. هنا عندنا بزاف لي او اش موان الان اش 2 ديالنا هذا يروح له بروتون يولي دي بروتوني دونك كي نمشيو منا كي نطلعوا هكذا ينقصوا لنا لي بروتون ونمشيو منا يزيدوا لنا لي بروتون. في هذه الحاله سي او اش يولي لنا سي او موان. داكوغ هذا نسموه انيون باسكو لا شارج تاعو راهي موان 1. اوكي اما في الوسط كيكون ان بي اش نوتر. داكوغ اما في الوسط واش عندنا لا شارج بوزيتيف ايغال لا شارج نيجاتيف. دونك عندنا سي او موان و ان اش 3 بلس نسموه انيون ديبولار ou bien زويتيريون. هادي نسموه لو بوين ايزو الكتريك. بوين ايزو الكتريك c'est-à-dire البي اش اي تاع لاسيد اميني ديالنا ايغال البي اش تاع الميليو ولا شارج تاعو نول. بيان سور هاد لا رياكسيون ما يحش ندير لكم ان اسيد اميني
non ionisable في les réactions هما شوفوا الواعرين سي كيمدوا لكم la réaction d'ionisation d'un acide ou de la base donc تبعوا معايا. Alors قال لك grâce à la titration d'un acide aminé صرنا une élimination graduelle du proton H+ en utilisant la soude NaOH كيما شفنا دوكا كي نطلعوا vers من pH acide vers pH basique كنا نقصوا البروتونات. D'accord. Alors من un milieu acide vers un milieu basique نقصوا البروتونات en utilisant le NaOH. دوكا كي نزيدوا ال HCl pardon كي نزيدوا ال HCl واش يصرالنا نزيدوا في البروتونات. D'accord. Donc on peut étudier la dissociation des différentes fonctions polaires. Donc تبعوا معايا هنا واش معناتها. هنا في البي كا 1 وين كان عندنا 2.3 لاسيد اميني ديالنا كان شارجي بوزيتيفمون. في البي اتش كي كان نوتر وين لو بوين ايزو الكتريك سيتادير لو بي اتش ام ايغال بي اتش اي كان لاسيد اميني ديالنا شارجي لا شارج تاعو كانت نول دونك سموه زبيتيريون. كي كنا في بي كا 2 وين كان 9.7 كان شارجي نيجاتيفمون. داكوغ فوالا هادي بور لا رياكسيون تاع لالانين. كي نجيو نحسبوا البي اتش اي باسكو يعطوكم تحسبوا وين كان وين لو بوين ايزوالكتريك تحكموا لا فالور اللي كانت بون بوين ايزوالكتريك كان انتر 9.7 و 2.3 دونك راهو بيناتهم دونك تحكموا بي كا 1 بلس بي كا 2 sur 2 tout simplement. Voilà. Donc كنروحوا نجوزو وين لا رياكسيون اللي فريمون تهمكم سي لا رياكسيون ديونيزاسيون دان اسيد. هنايا حنشوفوا l'acide glutamique où le PK1 تاع COH كان 2.19 PK2 تاع NH2 9.67 PKR كان 4.25. Bien sûr حنمشوا من un milieu acide vers un milieu basique. D'accord. Donc نشوفوا واش حيصيرنا في هذه الحاله. Voici l'acide glutamique ديالنا. اوكي voici l'acide glutamique ديالنا. هنا واش يصرى رانا في milieu acide دونك الحاجه الاولى واش شكون يتاثر سي NH2 ولينا NH3 بلس. قلت لكم لاسيد اميني ديالكم غير تحطوه في ان ميليو اسيد ديريكتومون ال NH2 ولي NH3 بلس. نزيدو نطلعو غراديوالمون في لو هنا في هاد لا رياكسيون. بيان سور كي نمشيو منا باردون كي نمشيو منا نقصوا بروتونات كي نعاودوا ميليو فيغ ميليو اسيد نزيدوا في البروتونات. الوغ هنا واش يصرى ريغاردي COH ولا لنا CO-. داكوغ باسكو رانا نقصوا في البروتونات. ها كيما راكم تشوفوا رانا نقصوا في البروتونات. ريغاردي بيان دونك COH ولا لنا CO-. فوالا تري بيان. دوكا وين PKR سي تاع هذا PKR سي بيان تاع هذا هو PKR. داكوغ نزيدو نقصو بروتون. هنايا COH اللي راهو من تحت يولي لنا CO-. داكوغ هنا لا شارج كانت موان 1. ريغاردي هنا لا شارج كانت نول باسكو البلوس والموان سي نول دونك هنا سي لو بوين ايزوالكتريك وين كان البي اتش تاع الميليو ايغال البي اتش اي تاع لاسيد اميني هنا سموه زويتيريون. داكوغ نزيدو نطلعو في لا رياكسيون حتى نلحقو ل 9.67 دونك CO- يقعدو كيما راهم باسكو رانا في ان ميليو تري بازيك. سي NH3 بلس اللي حيروح لنا البروتون ديالو كيما راكم تشوفوا NH3 بلس راح لنا البروتون تاعو ولا لنا NH2. D'accord. Ok. Donc Z égale moins 2. Très bien. Donc كي نجيو نحسبوا ال PI ديالنا بوين ايزوالكتريك ديالنا وين كان ليون ديالنا ديبولار ou bien nul entre 2.19 et 4.25. D'accord. Donc كي نجيو نحسبوه ال PHI واش راح يكون في هذه الحاله PK1 plus PKR sur 2 باسكو كان شارجي بيناتهم كان البوين ايزوالكتريك بيناتهم. دونك نجيو نحسبو سي 2.19 بلس 4.23 نورمالمون 25 معليش سور 2 ايغال 3.22.
Voici فاش تحسبوا le point isoélectrique. دوكا حبيت نفهمكم واش معناتها نعاود نرجعوا لحكايه un acide aminé chargé ou bien ionisable. Regardez, le point isoélectrique كان entre 2 et 4,25. كانت لا شارج تاعو نول، تسمى ماشي في البي اش 6، تسمى كان تقدروا نقولوا ابري واحد 3. لو كان تروحوا تشوفوا بي اش 6 كان شارجي بالموا، لاسيد ديالنا كان شارجي بالموا. هنايا اكزاكتومون ابري هنا كان شارجي بالموا، على بها نسموهم ايونيزابل. في البي اش 6 بيان نوتر يكونوا شارجي. فوالا نروحو نعاودو نشوفو دوكا لا رياكسيون ديونيزاسيون دون باز اللي هي لا ليزين تال كو PK1 تاع COH سي 2,18 PK2 تاع NH2 9,18 et PKR سي 10,5. PKR سي تاع بيان هذا. الوغ بيان سور حنمشيو من ان ميليو تري اسيد فيغ ان ميليو بازيك. الحاجه الاولى واش يصرى هنايا؟ ريغاردي بيان، غير تحطوا لاسيد اميني ديالكم NH3 NH2 كاع يولوا NH3 بلس ديريكتومون، ما تزيدوش تحوسوا تفهموا. هنا لا شارج كانت بلس 2 داكوغ اوكي، ونسموه انيون. نمشيو منا ونبداو نقصوا في البروتونات تاعنا. هنا واش يولي؟ سي او واش ولينا سي او موان داكوغ. نزيدو نطلعو هنا لا شارج بلس 1، نزيدو نقصوا في البروتونات، هذا حينقص له بروتون يولي من NH3 بلس يولي NH2 داكوغ. هنا لا شارج راهي زيرو، لو بوين ايزو الكتريك داكوغ. نزيدو نمشيو واش راح يصرى نورمالمون على بالكم، هذا يزيد ينقص له ان بروتون يولي دي بروتوني ويولي NH2، لا شارج تاعو راهي موان 1. كي نجو نحسبو لو بوين ايزو الكتريك راهو لا شارج كانت زيرو اونت 9,18 et 10,5. Voilà, le point isoélectrique, ou bien PHI, PK1 plus PKR sur 2. نجو نحسبو bon on a 9,5 معليش 9,18 plus 10,5 sur 2 égale 9,98. Voilà. ان شاء الله في لي زيكزارسيس نعاود نفهمكم اون ديتاي هاد لي رياكسيون. تري بيان. هنا نعاودو نولوا الحكايه علاه نسموه ايونيزابل باسكو شوفوا في البي اش وين كان 6 البي اش كان 6 كان شارجي بوزيتيفمون هاد لا باز كانت شارجي بوزيتيفمون داكوغ. تري بيان. دوكا ندوزو لحاجه واحده اخرى كامل، نروحو نشوفو لي ميثود دو سيباراسيون اي ايدونتيفيكاسيون تاع لي زاسيد اميني ديالنا. عندنا الالكتروفوريز فوالا وعندنا لا كروماتوغرافي. دوك نشوفو اون ديتاي شنو الالكتروفوريز كروماتوغرافي. هاد لي ميثود حتوتيليزيوهم حتشوفوهم في اتوندي نعاود نولي حتشوفوهم فريمون في الكورسوس تاعكم في سوا في لا تيوري تشوفوهم في لا في بروفيسيونيل تاعكم. دونك سويفي افيك موا سورتو بور لي بيوشيميست ويقراو بي اس. Alors les méthodes de séparation et d'identification تاع les acides aminés كاين un dosage par spectrophotométrie d'accord attendez اللي هو هذا، ودو عندنا des techniques de séparation تاع les acides aminés. La séparation تكون selon le poids moléculaire ولا la charge تاع les acides aminés. Le dosage par spectrophotométrie ماحش نديتايوها بزاف attendez باش نديتايوها بزاف باسكو ماحش تحقوها داكوغ. تري بيان. الوغ هنايا الالكتروفوريز نبداو بالالكتروفوريز نشوفو شنو هي باسكو لا سيباراسيون سولون لا شارج داكوغ. عندنا لا كروماتوغرافي، عندنا لا كروماتوغرافي دو بارتاج دوك نشوفوها اون ديتاي، وعندنا لا كروماتوغرافي échangeuse ديون دوك نشوفوهم اون ديتاي واش معناتها الكتروفوريز واش معناتها كروماتوغرافي. حنا على بالنا باللي لي زاسيد اميني سي الوحده البنائيه للبروتينات، اي غراس هاد لي ميثود نعرفوا الوحده البنائيه تاع كيفاش هاد لي بروتين الكومبوزون تاعهم داكوغ. الوغ نبداو بلا سيباراسيون تاع لي زاسيد اميني بار الكتروفوريز. الكتروفوريز هنايا pour la séparation تاع les acides aminés l'électrophorèse تكون selon la charge تاع les acides aminés. Alors l'électrophorèse c'est une méthode de séparation des molécules chargées électriquement par migration dans un champ électrique. واش معناتها؟
نحطوا les acides aminés نعرضوهم لان شون électrique وين عندنا لا شارج بوزيتيف et négative نديروا له شغل تريسيتي هكذا داكوغ les acides aminés ديالنا émigrيو اوكي دوك نشوفوا هاد لا بارتي en détail هنا واش يصرى كي نحطوا les acides aminés ديالنا نعرضوه نديروا له électrophorèse les acides aminés chargés positivement يروحوا لواحد وين لا كاثود اما les acides aminés chargés négativement يروحوا للانود اوكي باينه الموا يلصق مع البلوس والبلوس يلصق مع الموا دوك نشوفوها اون ديتاي vous inquiétez pas هنا فوالا في هاد لا فوتو بيان هاد لا فيديو غير يجي هذاك لو شون الكتريك لي زاسيد اميني يبداو يتسيباراو كيما راكم تشوفوا اللي تكون شارجي بوزيتيفمون تروح الكاثود وتكون شارجي نيجاتيفمون تروح لانود. Alors شوفوا شنو واش فيها هاد لو برانسيپ تاع l'électrophorèse. قال لك on fait migrer les acides aminés dans un papier placé dans une solution tampon de pH fixe. D'accord. هنا les acides aminés نسيباريوهم sur un papier parce que les acides aminés خفاف. D'accord, le poids moléculaire تاعهم خفيف. على بها déjà نسيباريوهم sur un papier. Voici le papier. نحطوهم dans une solution ionique tampon, par exemple pH تاعو تكون 6. نديرو un générateur de tension اللي هو اللي يجيب لنا هاد الالكتريسيتي كما راكم تشوفوا هنايا باش غير نشعلوا يجوا هادو التيارات الكهربائيه. D'accord. هنا واش يصرى نحطوا les acides aminés ديالنا لو ديبو تاع les acides aminés ديالنا نحطوه في الوسط. هنا يبداو يميغريو لنا les acides aminés. D'accord. اللي يكونوا شارجي نيجاتيفمون يروحوا للانود اللي يكونوا شارجي بوزيتيفمون يروحوا للكاثود اللي يكونوا شارجي بالزيرو ما عندهمش ان شارج داكوغ يقعدوا في الوسط بصح سولون كوا يكونوا شارجي نيجاتيفمون ويكونوا شارجي بوزيتيفمون. دونك سويفي افيك موا واش قال لك هنا دونك لي كاسيون اللي يكونوا شارجي بلس يديبلاسيو vers la cathode parce que le pH تاع le milieu كي يكون le pH تاع الميليو صغير على le pHI. par exemple l'acide aminé ديالنا le pHI ديالو par exemple 10 و le pHM 6 هنا يولي شارجي بوزيتيفمون يروح للكاثود. اما les anions كي يكون pHM تاع الميليو c'est-à-dire 6 و pHI تاعو معناتها هذا دوك نشوفهم اون ديتاي. pHI هذا يكون باغ اكزومبل 2 يولي شارجي نيجاتيفمون ويروح للانود. اما كي يكون الاسيد اميني تاعنا نول زويتيريون وين pHM égale pHI aucune migration ويقعد في الوسط. قال لك à cause de leurs différents pHI les acides aminés possédant des charges distinctes migrent dans des directions et à des vitesses différentes selon le pH du système tampon de type de support. Séparation selon pHI. Donc séparation selon le pH تاع الميليو و pHI تاع les acides aminés. هنايا pour révéler باش نشوفوا les acides aminés ديالنا نديروا واحد شغل لا موليكول نرشوا بهاد الورقه ديالنا بنين دغين كي نرشوها تعطينا هذيك لا كولور تاع باش نشوفوا كيفاش يتميغراو هاد لي زاسيد اميني باسكو يكونوا ترانسبارون كي نديروا نين دغين نرشوها يعطينا لا كولور باش نعرفوا شكون اللي راح فيغ لا كاثود ولا لانود. الوغ نمد لكم واحد ليكزامبل بهذا ليكزامبل اللي حتفهموا. عندنا دي ديفيرون بي اش اي تاع لي زاسيد اميني. عندنا السيرين عندنا البي اش اي تاع الليزين غلوتامين سيستين اي لا برولين. تري بيان. هنايا يقول لك لا كيسيون يقول لك نديروا لهم اون سيباراسيون الكتروفوريتيك تاع لي زاسيد اميني هادو. البي اش ام ولا نسموه ان الكتروفوريغرام تسمى كيقول لك في ان اكزامان عطيني الالكتروفوريغرام تاع هاد لي زاسيد اميني ترسموه له هذا الرسم. داكوغ يمد لك البي اش ام تاع الميليو اللي هو ايغال 6.5 منا لانود منا لا كاثود. دوكا تبعوا معايا على بالنا بلي لي كاسيون اللي يكونوا شارجي بوزيتيفمون يروحوا للكاثود والانيون يروحوا للانود. داكوغ تري بيان. دوكا عندنا لا ليزين. لا ليزين لو كان تروماركيو لا ليزين سي 9.74. هنا لو بي اش ام هنا لو بي اش ام راهو صغير على 6 صغير على 9 دونك لا ليزين تاعنا راح تكون شارجي بوزيتيفمون. فوالا نسموه كاسيون ويروح للكاثود. نروحو نشوفو لو دو. هنا البرولين باردون راهي شارجي ماهيش شارجي باردون راهي زيرو. وعلاش البرولين راهي ديجا 6.5 دونك البي اش اي ايغال لو بي اش ام
تقعد في الوسط با تشارج. دوكا نروحو نشوفو ان اوتر اسيد اميني. عندنا لا سيرين. لا سيرين سي 5.68 والبي اش ام سي 6.5. دونك البي اش ام راهو كبير على البي اش اي. دونك السيرين تكون قريبه شويه هنايا للبرولين. داكوغ. ابخي شكون يجي موراها؟ مور 5 واش عندنا 5.09 حتجي جوست موراها، حيجي جوست موراها السيستين. اوكي باسكو 5.09 صغير على 6.5 كيما راكم تشوفوا هنايا، باردون نسموهم دي زانيون باسكو راهم شارجين نيجاتيفمون. ابخي مور 5.09 شكون يجي اوب يجينا الجلوتامين وين بي اش اي ديالو صغير على البي اش ام، باردون وين بي اش اي صغير على البي اش ام نسموه انيون. دونك يكون بعيد عليهم. دونك يجي 3 ومن بعد يجي هذا الجلوتامين، من بعد يجي سيستين، من بعد السيرين. هنا سولون لوردر توجور تبلاسيو اللي يكون البي اش اي ديالو قريب للبي اش ام قريب للبي اش ام ديالو. على بالي درنا سيرين باش سيستين باش جلوتامين. جيسبر فهمتوني يا داكوغ. على بالي درنا الجلوتامين بعيد على سيرين شويه وبيان بعيد على 6.5. فوالا دونك نشوفوا ان اوتر اكزامبل. فوالا دوكا حندوزو دوكا لا كروماتوغرافيا. جيسبر فهمتوا هاد ليكزامبل. نعاودو ان شاء الله نديرو ان اكزرسيس باش تزيدو تفهموا. فوالا لا سيباراسيون دوكا تاع لي زاسيد اميني par chromatographie. عندنا la chromatographie de partage, c'est-à-dire ورقه نحطوها dans un éluant ونحطو نبلاصيو لي زاسيد اميني هنا لو ديبو يبداو يطلعوا لي زاسيد اميني ديالنا. على بها نسموها دو بارتاج. عندنا la chromatographie échangeuse d'ions selon la charge. قال لك c'est une méthode. وشنو هي la chromatographie? C'est une méthode d'analyse physique ou chimique. Sépare les constituants d'un mélange par entraînement au moyen d'une phase mobile liquide ou gaz, ou le long d'une phase stationnaire grâce à la répartition sélective des solutés entre ces deux phases. Donc هنا la phase mobile c'est-à-dire كيما هنايا لي ليون اللي طلعهم، ولا phase stationnaire سي الورقه. داكوغ دوك نزيدو تفهموا هنايا. قال لك دوكا هاد لا كروماتوغرافي تسيباري لنا لي زاسيد اميني ديالنا سولون كوا. داكوغ séparés selon la solubilité, selon la taille, selon la forme, selon la polarité et la charge. Donc ça dépend. إذا حبينا نشوفو نسيباريهم selon la charge نوتيليزيو échangeuse d'ions. إذا حبينا نوتيليزيو نسيباريهم selon la solubilité شكون اللي يكون soluble بزاف في l'eau نوتيليزيو la chromatographie de partage. Alors نبداو بلا chromatographie toujours de partage. قال لك هنا la phase stationnaire utilisée peut être le gel de silice. bon تشوفوش فيها c'est ce qu'on a ou bien chromatographie sur papier Whatman. كيما راكم تشوفوا هاد le papier c'est le papier Whatman. Le principe de cette technique est basé sur le partage de solutés. كيما راكم تشوفوا هنا هذا الكوفركل هذا حطينا فيه الورقه ديالنا لو ديبو تاع لاسيد اميني ديالنا. اوكي حطينا ان اوليون ريغاردي هو اللي يطلع هذا اللي هو يطلع فيهم العقل سموه لا فاز موبيل باسكو هو اللي يطلع لنا فيهم، ولا فاز ستاسيونير سي لا في. داكوغ قال لك هنا نديرو لو بارطاج تاع لي سوليتي اونتر دو فاز نون ميسيبل، اون فاز ستاسيونير اللي هي لو بابي ووتمان اي اون فاز une phase stationnaire اللي هي الورقة et une phase mobile اللي هو les lions qui monte par la capillarité le long de la phase fixe entraînant les acides aminés en fonction de leur polarité. معناتها l'acide aminé le plus soluble هو اللي يطلع بزاف واللي يكون موان سوليبل يقعد لتحت. هذا تكنيك ما حتشوفوها بزاف، هذه سي جوست باش نكسبليكيها لكم. قال لك ابري لا ميغراسيون اي كولوراسيون نحسبوا لو ار اف باسكو هنا شوفوا هنا كيطلع لي زاسيد اميني ديالنا كي حطيناهم دون اون فاز موبيل اللي هو لي ليون اي اون فاز ستاسيونير اللي هو الورقه يطلعوا. هذا الاخضر سي لو بلو سولوبل، هذا لاسيد اميني اللي دارته بالفير هو لو بلو سولوبل. هنا حبينا نحسبوا لا ريفيرونس فرونتال دو شاك اسيد اميني. باش نحسبوا الار اف هذا نديروا الار اي معناتها المسافه اللي قطعها هاد لي ليون، شحال طلع هاد لي ليون على شحال قطع هاد لاسيد اميني ار اي على ار اكس تاع هذا، ونحسبوهم بالمسطره. داكوغ
هذا ما كان بون جستها هكذا برك باسكو ما حتشوفوها بزاف. حنا اللي حتهمنا بزاف سي لا chromatographie échangeuse d'ion. C'est la technique la plus utilisée car elle est la plus sensible et permet la quantification et l'identification. هذه تخلينا نحسبوا شحال عندنا باغ اكزومبل شحال عندنا اسيد اميني وتيدونتيفينا واش من اسيد اميني عندنا في هذاك لو ميلونج. Alors suivez avec moi. قال لك les acides aminés sont déposés sur une phase stationnaire. هنا يكون عندنا شغل اون كولون هكذا اوكي نحطو فيها اون فاز ستاسيونير اللي هي هاد لا ريزين تقدر تكون شارجي بوزيتيفمون ولا شارجي نيجاتيفمون. نسموها هنا سي اون ريزين انيونيك نسموها اون ريزين انيونيك كي تكون شارجي هنا لا فاز ستاسيونير شارجي بوزيتيفمون باش تحكم لنا لي زاسيد اميني اللي يكونوا شارجي نيجاتيفمون. D'accord. قال لك les molécules de charge opposées à la phase stationnaire هادي sont retenues alors que les autres sont entraînées par la phase mobile. Donc هنا كي نحبوا نسيباريوهم ça dépend من داك نحبوا نسيباريوهم selon en utilisant une résine anionique ou là une résine cationique. تبعوا معايا هنا la résine échangeuse d'anion هادو نسموهم دي زانيون اللي بالغوص باسكو راهم شارجي نيجاتيفمون غوتيان لي زانيون. هنا هاد لا كولون عندنا لا ريزين هادي تكون هكذا لاصقه في لا كولون تاعنا. كي نرميو لي زاسيد اميني ديالنا غوغاردي هنا في هاد لا فيديو كي نرميو لي زاسيد اميني ديالنا اللي يكونوا شارجي نيجاتيفمون يلصقوا مع لا ريزين واللي يكونوا شارجي بوزيتيفمون ما يلصقوش يحبطوا. Alors suivez avec moi. اما لا ريزين échangeuse de cation هنا يكونوا عندنا دي كاسيون لاصقين هنا ويتحكم لنا لي كاسيون اللي يكونوا شارجين بوزيتيفمون. اما اللي ما يكونوا شارجين بوزيتيفمون يهبطوا. دوك نشوفوا ان اكزامبل باش تفهموا. ريغاردي هنا اكزامبل دون ريزين كاسيونيك. علاش اون ريزين كاسيونيك باسكو حتفيكسينا لي كاسيون اللي يكونوا شارجي بوزيتيفمون. داكوغ يتسمى كي نحبوا نفيكسيو لي كاسيون نوتيليزيو اون ريزين كاسيونيك. هنا حنمشيو من ان PHM 1 vers un PHM 13 croissant. تسمى حنروحو من un milieu acide vers un milieu très basique. واش يصرا هنايا نرميو un mélange d'acide aminé dans solution tampon de pH déterminé. هنايا عندنا un mélange تاع تيروزين الانين هاد لا سوليوشن راهي هنايا PHM تاعها راهي 1. داكوغ الPHM هنا حيكون 1. هنا واش راح يصرى باردون PHM égal 1. هنا واش راح يصرى هاد الطامبون ديالنا اللي هو 1 كي نحطوه في لا كولون لي زاسيد اميني يقعدوا شارجي بوزيتيفمون. داكوغ باسكو لو PHM تاع لو ميليو راهو صغير على الPHI تاع لي 3 زاسيد اميني ويقعدوا شارجي بوزيتيفمون. داكوغ تري بيان. هنا القاعده واش تقول كي يكون PHM تاع الميليو اكبر من PHI لي زاسيد اميني يكونوا شارجي نيجاتيفمون ويحبطوا هنايا. كي يكون PHM ايغال PHI يكون لا شارج تاعهم زيرو يحبطوا. اما كي يكون PHM تاع الميليو صغير على PHI يكون لي زاسيد اميني شارجي بوزيتيفمون ويتفيكساو هنا. هنا لو كان تعاودوا تشوفوا هنا شكون اللي يخلينا لي زاسيد اميني تاعنا يحبطوا سي هاد لا سوليوشن طامبون. هنا لا سوليوشن طامبون راهي غير هكذا حبطت لي زاسيد اميني قعدوا لاصقين باسكو هاد لا سوليوشن طامبون راهي لا شارج تاعها الPHM ديالها 1 باردون. فوالا هنا نروحو نشوفو ليكزامبل دان طامبون وين PHM ديالو ايغال 6.5. هنا تتبدل القاعده واش يصرى اون فوا لا سوليوشن طامبون تاعنا هذه PHM 6 ايغال 6.5 تحبط هكذا واش يصراو لي زاسيد اميني ديالنا. هنا عندنا لا تيروزين تحبط باسكو لو PHI ديالها راهو صغير على PHM دونك 5 صغير على 6 وهو يحبط الاول باسكو نبداو نطلعو بشويه نطلعو هنا لا سوليوشن طامبون نبداو نطلعوها بشويه 1 2 3 4 5 6 قبل ما نلحقو 6 كاين 5 دونك اوب حبطت لا تيروزين. فوالا شكون اللي يحبط موراها سي لانين. فوالا اما لارجينين ما راح تحبط تقعد لاصقه باسكو لو PHM تاع الميليو مازالو صغير على PHI ديالها 10 كبير على 6.5. Regardez قال لك لا تيروزين et la lanine
تصالهم ايليسيون باسكو لا شارج تاعهم نيجاتيف. اما الارجينين يقعد فيكسي باسكو البي اش ام تاع الميليو مازالو صغير. لو كان نقعدو نديرو لا تيتراسيون ونقعدو نطلعو في البي اش ام هذا حتى ل 11 الارجينين تحبط هي الاخرى. فوالا دوكا الوغ نروح نشوفو دوكا اون ريزين انيونيك qui fixe les anions. ديروا في بالكم باللي كل اسيد اميني شارجي نيجاتيفمون سموه انيون، كل اسيد اميني شارجي بوزيتيفمون سموه كاسيون. هنايا العكس تاع الاخر اللي مشينا من ان بي اش ام من 1 ل 13 دوكا نروحو من بي اش ام 13 فيغ ان بي اش ام 1. دونك يقول لي سي ان بي اش ام ديكرواسون. توجور هنا عندنا ان ميلونج داسيد اميني نحطوهم سور ان كولون. هنايا هذه هي لا ريزين انيونيك. D'accord. هنا عندنا 5 acides aminés à des pHI différents. Voici le mélange de sérine, lysine, glutamine et les cystéine et le proline. هنا la solution tampon le pHM تاعنا 13. كي نبداو نحبطو بشويه بشويه هاد لا سوليسيون طامبون لي زاسيد اميني ديالنا يكونوا كامل شارجي نيجاتيفمون باسكو البي اش ام تاع الميليو كبير على البي اش اي تاع كاع لي زاسيد اميني يقعدوا فيكس وما يحبطوش هنايا. دونك القاعده واش تقول هنايا في لا ريزين ايشونجوز دانيون او بيان ريزين انيونيك كي يكون البي اش ام تاع لو ميليو كبير على لي بي اش اي لاسيد اميني يكون شارجي نيجاتيفمون ويكون فيكسي. كي يكون بي اش ام ايكال بي اش اي تكون زيرو دونك لا شارج نول ويحبطو. كي يكون بي اش ام صغير على بي اش اي صرا اون ايليسيون بلس بلس دونك ما يلصقش. فوالا هنايا نبدلو لا سوليسيون طومبو هذه راهي بلو هنايا نحبطوها حتى ابوبري 2. داكوغ كي نحبطو هاد لا سوليسيون طومبو واش يصرا لي زاسيد اميني ديالنا كامل يكونوا شارجي بوزيتيفمون. وقتاش يكونوا لي زاسيد اميني شارجي بوزيتيفمون وين يكون بي اش ام تاع الميليو صغير على البي اش اي. دونك باغ اكزومبل بي اش ام تاع الميليو هنايا 2 اتوندي هنا 2 ايغال باغ اكزومبل 2. داكوغ هنا البي اش اي صغير على كامل لي زاسيد اميني دونك لي زاسيد اميني ديالنا يكونوا كامل شارجي بوزيتيفمون وتصرا لهم ايليسيون. دونك شكون الاول اللي راح يحبط؟ شكون الاول اللي راح يحبط؟ دونك حنا راح نحبطو من 13 حتى الان. دونك يجي 13 باش 12 باش 11 باش 10 باش 9 اوب لحقنا ل 9. دونك لا ليزين هي اللي راح تحبط الاولى. فوالا اتوندي هنايا هنا لا ليزين هي اللي تحبط الاولى. ابخي مور 9 واش عندنا 5.68 نبداو نحبطو بشويه بيان سور. باردون يجي عندنا البرولين سي 6.3 تحبط لا برولين. مور 6.3 تحبط لا سيرين. رانا نمشيو ان بي اش ام ديكرواسون. رانا لحقنا لل 5.68 يجي 5.09 لي سيستيين اوب يحبط. تري بيان الاخراني كامل باسكو رانا نحبطو في البي اش ام سي غلوتامين اللي هو 3.09 ويحبطوا لنا كامل لي زاسيد اميني ديالو. هنا علاه نسموها اون ميثود دو سيباراسيون او بيان دو ديتيكسيون تاع لي زاسيد اميني. داكوغ هنا باغ اكزومبل لا ليزين حبطت باسكو الحق والبي اش ام حبطناه حتى الحق 9.74 دونك لا شارج تكون زيرو ايلوي وحبط. هذه جوست باش نقولها لكم. هنايا كيفاش واش يصرا كي يبداو يحبطوا لي زاسيد اميني ديالنا هنا ديتيكتاو هنايا غوغاردي بلي حبط الاولاني او حبط شغل دي بيك. كل ما يحبط ان اسيد اميني يجونا دي بيك. داكوغ فوالا تري بيان. دونك فوالا هذا واش كاين بور لي زاسيد اميني. لا بروشين فوا ندخلو في لي بيبتيد اي دونك ستاي تون. فوالا إذا عجبتكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا جيم على notre page Facebook les élèves de biologie et abonnez-vous à notre chaîne YouTube Biology with Lina. Merci.